بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آج کا ہمارا یہ الرقیہ دم ایک انتہائی اہم ٹاپک پر ہے۔ شروع میں یہ ایک بات کہہ دوں کہ چھوٹے بچے اور مرد حضرات یہ ویڈیو نہ دیکھیں۔ یہ ویڈیو خصوصاً خواتین کے لیے ہے۔ جادوگر بعض اوقات انتہائی غلیظ کام کرتے ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا کہ جادوگر جب جادو کرتے ہیں تو وہ قرآن مجید کی بے حرمتی کرتے ہیں، استغفر اللہ نعوذ باللہ، قرآن مجید کے اوپر وہ پخانہ کرتے ہیں۔ اور اسی طرح بعض جادوگر خواتین کے ساتھ بدکاری کرتے ہیں، اور بعض اوقات جادوگر حیض کے خون کے ساتھ کچھ تعویذات لکھتے ہیں، جادو کرتے ہیں۔ اور بعض خواتین جب جادوگر کے پاس جاتی ہیں اپنے شوہر کے اوپر جادو کروانے کے لیے، تو وہ جادوگروں کے ساتھ بدکاری کرتے ہیں اور اس کے بعد گندے خون کے ساتھ وہ تعویذات لکھتے ہیں۔ تو اس طرح نقصان، اذیت اور جادو کے اثرات اس عورت کے اوپر بھی ہوتے ہیں جو جادو کرواتی ہے، اور اس کے مرد کے اوپر بھی ہوتے ہیں، اگرچہ وہ محبت کا جادو کرواتے ہیں۔ اور اسی طرح بعض جادوگر حیض کے گندے خون کے ساتھ تعویذات لکھتے ہیں اور جادو کرتے ہیں۔ تو آج کا ہمارا یہ رقیہ اس جادو کو ختم کرنے کے لیے ہے، اس جادو کی کاٹ کرنے کے لیے ہے۔ تو آپ اس دم کو توجہ کے ساتھ سنیں۔ اور عموماً یہ جادو خواتین کے اوپر کیا جاتا ہے۔ اور اس سے پہلے ایک حفاظتی بات بتا دوں کہ خواتین صبح شام کے اذکار کریں، نماز کی پابندی کریں۔ اگر جن دنوں میں نماز نہیں پڑھنی ان دنوں بھی صبح شام کے اذکار کی پابندی کریں۔ اور بعض اوقات خواتین گندے کپڑے باہر پھینک دیتی ہیں دھونے کے بغیر، تو اس طرح ان کپڑوں کے اوپر بھی جادو ہوتا ہے۔ بعض اوقات جنات اٹھا لیتے ہیں ان کپڑوں کو اور ان کپڑوں کے اوپر بھی جادو کر دیتے ہیں۔ اس لیے اگر کوئی کپڑے گندے پھینکنے بھی ہو، دھو کے پھینکیں یا ان کو جلا دیں۔ اسی طرح سر کے بال اگر گرتے ہیں تو بسم اللہ پڑھ کے ان کو بھی کاٹ دیں، چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کر دیں۔ تو اس طریقے سے نہ تو کپڑے کے اوپر جادوگر جادو کر سکے گا، نہ بالوں کے اوپر جادو کر سکے گا۔ باوضو ہو کے بیٹھیں، دم سننے سے پہلے بسم اللہ پڑھ کے آنکھیں بند کر لیں۔ جتنی توجہ سے آپ دم سنیں گے انشاءاللہ اتنا زیادہ فائدہ ہوگا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمده ونفخه ونفثه بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ وعنت الوجوه للحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وجاءوا على قميصه بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب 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 على قميصه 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 بدم كذب وجاءوا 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 على
قميصه بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب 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 على قميصه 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 بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب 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 وجاءوا على قميصه بدم كذب بدم كذب بدم كذب بدم كذب وجاءوا على قميصه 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 بدم كذب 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 وجاءوا على قميصه بدم كذب بدم كذب بدم كذب بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 السحر إن الله
سيبتله السحر إن الله سيبتله السحر إن الله سيبتله السحر إن الله سيبتله السحر إن الله سيبتله السحر إن الله سيبتله السحر إن الله سيبتله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون وجاءوا على قميصه بدم كذب بدم كذب بدم كذب بدم كذب بدم كذب بدم كذب على قميصه بدم كذب بدم كذب بدم كذب بدم كذب بدم كذب بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب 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 وجاءوا على قميصه بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب بدم كذب بدم كذب بدم كذب بدم كذب وجاءوا على قميصه بدم كذب بدم كذب بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه ب4 شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفزتم فيه عذاب عظيم
تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء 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 ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.